طلق مرته على البث المباشر بسبب حفلة الشامي امبارح. اسمعوا القصة الأخير قبل ما تحكموا على الرجال أو على مرته. الزلمة عم يقول أنا ساكن هون بألمانيا ومرتي أهلها ساكنين بدوسلدورف قريب على الحفلة تبع الشامي. إلها فترة عم تنق علي مشان اشتري لها بطاقات ونروح أنا وياها على حفلة الشامي. على قوله قال لها يا مرة أنا زلمة ما خرجي هيك أجواء ولا بحب هيك حفلات، وبصراحة ماني مستعد آخدك ويكون في شباب كتير وزعران يقعدوا يطلعوا فيكي ويصير مشاكل وتنسحب مني الجنسية، فالله يوفقك بلا هالحفلة، شيليها من راسك، بكرة بعوض لك إياها بحفلة لكاظم الساهر أو شي حفلة عائلية تانية يكون فيه الجمهور أكبر شوي وبناسب العائلات. بتقوم المرأة لا بتعند إلا بدها تروح، على بتروحي ما بتروحي كذا، بتحمل حالها وبتروح. بيقوم هو فورا بطلقها وبيقول لها على هالبيت ما عاد إلك فوتة. اخترب بيتهم وطلقوا الجماعة بسبب حفلة. هلا انتو بتشوفوا قرار الزلمة قاسي بطلاقها للمرأة بسبب هذا الموضوع، ولا بتشوفوا انه الزلمة ما عليه حق، كل الحق على المرأة وكان ما لازم تروح على الحفلة؟